أهلا وسهلا فيكم في مقطع جديد على قناة سارة كيك. في هذا المقطع رح نتكلم مع بعض عن الكوريان كيك اللي هو ستايل جديد في تحضير الكيكات. طبعا اللي ما يعرف إيش هي الكوريان كيك، هي طبعا فكرة تحضير كيكات بالستايل الكوري انتشرت الفترة الأخيرة، اللي هي كيكات تحضر بطريقة بسيطة وتكون محشوة بالكريمة، والتزيين يكون بأشكال مختلفة. في ناس تستخدم التلوين العشوائي، في ناس تستخدم الرسم على الكيكة سواء برسومات عادية الورد وغيره، أو شخصيات كرتونية أو شخصيات عبارات. كمان في ناس تستخدم التزيين بالأقماع. في هذا الفيديو ما راح أركز على التزيين قد ما راح أركز على تكنيك التحضير للكيك اللي راح يساعدكم إنكم أنتم ممكن تحضروا أي شكل من أشكال الكوريان كيك. طبعا فكرته أو فكرة هذا الستايل هو ستايل بسيط، في نفس الوقت في إبداع كثير من ناحية الإخراج النهائي للكيكة. أنا هنا في هذا الفيديو أول حاجة جهزت كيكة فانيليا. طبعا الكيكة الفانيليا هذه نحن جهزناها في الفيديو السابق، راح أحط لكم الرابط في الوصف. هذه الكيكة أنا سويتها في قالب واحد اللي هو 6 إنش. الخليط مقداره كبير شوية، ممكن أنتم تقسموه على قالبين مقاسها 6 إنش. النقطة المهمة كمان إنه ممكن هذا الخليط توزعونه في قوالب مقاسها 4 إنش، فيطلع عندكم أشكال الكيك أصغر، لأنه في ناس تحب تحضر الكيك بأحجام صغيرة ويسموها اللانش كيك، وهي كمان تعتبر من الكوريان ستايل. وممكن تجهزوه بمقاس ال6 إنش زي ما أنا هنا قاعدة أسوي معاكم اللي هو مقاس 6 إنش. الحاجة الثانية هي الحشوة. أنا استخدمت كريمة الجبن، كمان راح أحط لكم الرابط في الوصف. كريمة الجبن جهزناها مع بعض قبل كده. طبعا هي الكريمة اللي معتمدة على حليب النستلة، هذه الكريمة مرة ممتازة. أنا استخدمتها فقط للحشوة، ما استخدمتها للتغطية. ليش؟ لأنه الكريمات الجبن عادة تكون كريمات خفيفة ما تتحمل الحرارة. طبعا احنا بما ان نحن عايشين في مناطق حارة، فما أنصح نهائيا أن نغطي فيها الكيك، خصوصا إذا كنا نحن أصحاب متاجر. لو نحن ناس فاتحين بزنس ونبيع كيك، يفضل انكم ما تستخدموا كريمة التشيز في التغليف النهائي للكيكة. لكن لو نحن بس في البيت راح نسوي الكيكة وراح نقدمها ونحن في البيت، ممكن تستخدموا كريمة الجبن للتغليف. فأتمنى هذه الملاحظة تاخذوها بعين الاعتبار علشان ما يصير عندكم بعدين إشكاليات في الكيك. بخصوص الحشوة أنا استخدمت مربى التوت. في ناس ممكن ما تحب مربى التوت، ممكن حابة تحط مربى فراولة، ممكن تحط كراميل، ممكن تحطون مكسرات. في أفكار كثيرة للحشوات، وممكن ما تحطون أساسا من الأساس يعني حشوة، فهذا كمان شيء راجع لكم من ناحية الحشوات. كمان من الأشياء الاختيارية اللي لازم تركزوا عليها، ودائما أنا أنبه عليها وأقولها، اللي هي سمك الكيك. سمك الكيك، كمية كريمة الحشوة هذه اختيارية للناس اللي هي تحضر الكيك. في ناس تحب الكيك يكون سميك، وفي ناس تحب الكيك يكون طبقات رقيقة. أنا هنا نفس الكيكة قسمتها ل4 طبقات وسويت 4 طبقات من الكيك. كمان الحشوة زي ما انتم شايفين بهذا السمك أنا سويتها. لما نيجي نضيف حشوات يفضل انه نسوي الحلقة الدائرية عشان الحشوة ما تخرج برا الكيكة. لما نخلص من تركيب طبقات الكيك، هنا في نقطة مرة مهمة وراح تفرق معكم، وكثير إشكاليات تواجه الناس لما تيجي تجهز الكيك، إنه الكيك ممكن يبدأ يميل معاها وهي قاعدة تشتغل. هذا واحد. ممكن تبدأ يحسوا خصوصا إذا كانت الأجواء حارة، تبدأ الكريمة تصير حارة فتبدأ تتحرك الطبقات. فأفضل شيء لما نحن نسوي هذه الطريقة، نغرز عود شواء في الوسط، في وسط الكيك بعد ما نركب الطبقات، وندخلها الثلاجة لحد ما تجمد الكيكة. هذه تعتبر تكنيك زي السر صغير، يفرق معاكم مرة بشكل كبير وقت تحضير الكيك. أتمنى تاخذوها بعين الاعتبار أو تهتموا بهذه النقطة وقت الشغل على الكيك، لأنه راح تفرق معاكم النتيجة. فياليت تركزوا على هذه النقطة. بعد ما تجمد عندي الطبقات اللي نحن حاطينها فوق بعض، نخليها تجمد مظبوط. بعد ما تجمد نبدأ نحن نغلفها التغليف الخارجي. لازم تجمد الكيكة، لأنه لما تكون جامدة يعني الطبقات حقت الكريمة، وقت التغليف النهائي ما يصير عندنا مشكلة إنه الكيك يتحرك أو يميل. فهذه مرة نقطة مهمة. كمان وقت التغليف الخارجي لو نحن حابين إنه ما نشيل عود الشواء، عادي نقدر نخليه ونكمل التغليف، ممكن عادي نشيله ونكمل التغليف الخارجي للكيكة. طبعا أنا هنا استخدمت في التغليف اللي هي الكريمة السويسرية. طبعا الكريمة السويسرية من زمان نحن سويناها مع بعض، من أكثر الكريمات اللي كثير ناس طبقتها ونجحت معها.
طيب الكريمة السويسرية نحن استخدمناها في التغليف الخارجي للكيكة. في ناس عادي تستخدمها حشوات، ممكن في ناس ما تحب تستخدمها، ممكن عشان لذعة نكهة الزبدة، فهذا شيء كمان اختياري، ممكن تستخدموها للحشوة، ممكن فقط تستخدموها للتغليف. لما نيجي نضيف الكريمة للتغطية الخارجية، طبعا لازم تعرفوا نقطة، إنه الكوريان ستايل في ناس تحب تستخدم سويس ميرينج بتر كريم اللي هي الكريمة السويسرية في التغليف، وفي ناس تستخدم الويب كريم اللي هي كريمة الخفق في تغليف الكيك وحتى الحشوات. أنا شخصيا أشوف إنه هذا راجع للشخص نفسه، كمان يعتمد على المنطقة اللي نحن ساكنين فيها. بما إنه إحنا منطقة حارة، أنا ما أنصح صراحة بكريمات الخفق إلا في برودة معينة علشان نحافظ على شكل الكيكة، لأنه لو كان الجو حار راح تصير عندي الكريمة خفيفة مرة، ممكن تسيح الكيكة، طبقات الكيك ممكن تبدأ تتحرك فما تكون ثابتة. عشان كذا أنا أنصح صراحة بكريمة سويسرية، لأنه تتحمل الأجواء اللي عندنا الحارة. من الأشياء اللي تخلي عندنا أن نحصل على كيك بتغطية مرة احترافية وما فيها فتحات أو فراغات، إنه نسوي تغليف المرة الأولى، بعدها أحفظ الكيكة في الثلاجة، بعدها أخرجها أسوي طبقة ثانية كمان من التغليف، بعدين أرجع الثلاجة، وكمان أسوي طبقة ثالثة من التغليف. أنا من الناس اللي يعني أخذ وقت صراحة، يعني أعطي الكيكة حقها في التغليف النهائي، لأنه هو الشكل الخارجي للكيكة. وهذا شيء كمان راجع، في ناس تحب التغليف يكون بشكل عشوائي، وفي ناس تحب التغليف يكون بشكل متقن، فهذا كمان راجع للشخص اللي قاعد يحضر الكيكة. بعد ما أنا خلاص غلفت الكيكة، جاء وقت التزيين للكيكة. طبعا أنا أخذت نفس الكريمة السويسرية، قسمتها على 3 صحون أو 3 أواني، وبدأت أضيف عليها ألوان علشان ألونها بالشكل اللي أنا أبغاه. طريقة إضافة الألوان على الكريمات الزبدة، يفضل إنه نحن نستخدم ألوان الجل. طبعا ألوان الجل في براندات مرة كثير، أنا استخدمت ويلتون. معروف عن ويلتون إنه تلوينه مو مرة قوي، وفي نفس الوقت تحتاج كل مرة تضيف لحد ما نحصل على الدرجة اللي احنا نبغاها، فراح نستمر كل مرة نضيف كمية بسيطة، كل مرة نضيف كمية بسيطة لحد ما نحصل على اللون اللي احنا نبغاه. النقطة الثانية، ممكن نحن نستخدم ألوان السائلة، لكن بكمية مرة بسيطة. يعني لما أنا أجيب ألوان سائلة راح أضيف قطرات مرة قليلة من اللون السائل وأبدأ أقلب الكريمة. ليش ما يفضل أن نحن نستخدم الألوان السائلة؟ لأنه راح تخرب لنا قوام الكريمة، ممكن تفرط معنا الكريمة. عشان كذا أنا أنصح أن نحن نستخدم الألوان الجل، لأن الألوان الجل ما راح تخرب علينا قوام الكريمة. هذه النقطة. النقطة الثانية، الكريمة عادة لما تتلون بألوان يكون لونها باللون اللي احنا اخترناه، لكن لما نحطها في الثلاجة راح يغمق اللون زيادة. فهذه نقطة كمان مرة مهمة، إنه نحن لما نضيف ألوان على الكريمة وشفنا إنه اللون فاتح، نحطوها في الثلاجة وشوفوا، لو غمق اللون بالدرجة اللي انتم تبغوها صار تمام. لو انتم تبغوا درجة أغمق تبدأوا تضيفوا إضافة أو زيادة في اللون اللي انتم حابينه. الشيء الثالث اللي هو بخصوص الكريمة الأساسية اللي هي الكريمة البيضاء للكيكة. دائما يجوني السؤال إنه سارة ليش كيكاتك أو كريماتك بيضاء بس نحن لما نحضرها تكون مثلا صفراء؟ هي ما هي بيضاء قد ما هي شبه بيضاء. نحن لما نسوي الكريمة السويسرية نستخدم زبدة اللورباك. معروف عن زبدة اللورباك إنها يجي لونها فاتح مقارنة بألوان الزبدة الثانية. هذا الشيء. الشيء الثاني أنه أنا لما أحضر الكريمة على طول أستخدمها في تغليف الكيكة، يعني ما أحطها في الثلاجة وبعدين أرجع أخفقها واستخدمها. ليش؟ لأنه الكريمة لما نحطها في الثلاجة راح تبدأ يصير لونها أغمق، فتاخذ اللون الأصفر زيادة، علشان كذا يصير لونها قريب للأصفر. عشان كذا أنا دائما أقول استخدموها مباشرة بعد ما تحضروا الكريمة. في تكنيك ممكن نحن نسويه، انه نحن لما نحفظ الكريمة في الثلاجة ونرجع نستخدمها ممكن نخليها فاتح. ايوه ممكن انه انتم تجيبوا لون ابيض جل، وهذا صراحة يعتبر فكرة مرة حلوة وتساعدكم، وفكرة مرة مرنة في موضوع تلوين الكريمة باللون الابيض، او تخلون الكريمة لونها ابيض او شبه ابيض، انه انتم تستخدموا لون جل ابيض موجود في كل متاجر الكيك. طبعا زي ما انتم شايفين في الفيديو انا اخترت انه الون الكيكة بطريقة عشوائية ما بين اللون الموف واللون الوردي واللون السماوي. طبعا زي ما قلت لكم الكوريان ستايل في أفكار مرة كثير في تزيين الكيكات. في ناس تستخدم هذا التزيين اللي هو التلوين العشوائي زي ما أنا قاعدة أسوي، في ناس تستخدم التلوين العشوائي لكن على أشكال مختلفة. يعني ممكن التزيين يعني ممكن يرسموا شكل غروب،
ممكن يرسموا شكل شروق شمس، ممكن يرسموا ورود. في ناس كمان تستخدم في الكوريان ستايل رسومات لشخصيات كرتونية غالبا. هم يحبوا صراحة فكرة الرسومات بالشخصيات الكرتونية، وفي أفكار مرة كثير. كمان في ناس تستخدم التزيين بالأقماع الكريمة، وفي أشكال مرة مختلفة للأقماع الكريمة، سواء الأقماع العادية اللي هي بأشكال مختلفة للأقماع. ممكن يستخدم الأقماع الروسية، وعادة معروف عن الأقماع الروسية إنه تجي أشكال وردات جاهزة بالأقماع. طبعا في أفكار مرة كثيرة للتزيين. أنتم ممكن تدخلوا على بنترست وتكتبوا كوريان كيك، تطلع لكم أفكار مرة كثيرة، أشكال مرة كثيرة. بس أنا هنا في الفيديو حاولت إنه أركز على الطريقة الصحيحة في تحضير الكيك، أو إنه نحن كيف ممكن نرتب الكيكات على بعض عشان يطلع عندي الشكل أو الإخراج النهائي للكيكة ممتاز. لأنه لاحظت الفترة الأخيرة في كثير بنات وناس كثير بشكل عام بدأوا يهتموا في الكوريان ستايل في تحضير الكيكات. في ناس ما شاء الله بدأت تفتح متاجر بس خاصة إنه تبيع الكوريان كيك. كمان في ناس تبيع اللانش كيك، وزي ما قلت لكم اللانش كيك نفس طريقة تحضير الكيك اللي أنا الحين قاعدة أشتغل عليها، بس اللهم إنه حجمها مرة صغير قطع الكيك. فأنتم لو عرفتم الطريقة الصحيحة في تركيب طبقات الكيك، في طريقة إضافة الحشوات، في طريقة تثبيت الطبقات، في طريقة التغليف حق الكيك إنه كيف يكون سموذي وناعم وما يكون فيه مشاكل، راح يطلع لكم نتيجة ممتازة مهما كان الشكل اللي أنتم تشتغلوا عليه. تكنيكات بسيطة لكن راح تفرق معاكم في النتيجة النهائية. فأتمنى أنتم لو عندكم مشروع في مجال الكيك، أو أنتم ناس حابة تشتغل في البيت وتسوي كيكات بالستايل الكوري، إنه تاخذ هذه التكنيكات وهذه المعلومات الصغيرة. هذه المعلومات مو بس تمشي على الكوريان كيك، تمشي على أي نوع من أنواع الكيك. في تكنيكات مرة مهمة وقت تحضير الكيك راح تفرق معاكم في النتيجة النهائية. كمان من الأشياء المعروفة عن الكوريان كيك اللي هي الكتابة على الكيك. طبعا الكتابة على الكيك في طرق مختلفة للكتابة. طبعا لازم تعرفوا إنه في أقماع خاصة بالكتابة وبمقاسات مختلفة، تقدروا تطلبوا أقماع الكتابة وتجي مقاسات مختلفة، وعلى حسب مقاس القمع راح يفرق معاكم طريقة الكتابة وسمك الكتابة. وكمان ممكن تجيبوا أكياس الكريمة الحلواني وتبدأوا تضيفوا عليها الكريمة وتقصوها قص صغير وتبدأوا تكتبوا العبارة اللي انتوا تبغوها. في الخيار الثالث اللي أنا هنا سويته، اللي هي قمع أنا أسويه بنفسي، وهذا القمع أحبيه بالكريمة اللي أنا حابتها، وبعدها أبدأ أكتب على الكيك. طبعا في خيارات يعني متعددة، وكل شخص يختار الطريقة اللي تناسبه. هذه نقطة. النقطة الثانية زي ما انتم شايفين في الفيديو أنا كتبت عبارة بي هابي. لو تلاحظون أنا سويته باللون الوردي. أول طبقة حاولت وأنا قاعدة أكتب إني أخلي الكتابة سميكة، طبعا أنا متعمدة لأنه راح أسوي الكتابة بطبقتين، الطبقة الأولى لونها بينك، والطبقة الثانية العلوية اللي هي الطبقة الكريمة البيضاء، عشان يكون كتابة العبارة بارزة. مو لازم انتم تسووا بهذه الطريقة، لو انتم عندكم أفكار ثانية تقدروا على طول تاخذوا اللون بشكل مباشر وتكتبوا. بس أنا بما إنه عندي سطح الكيك متعدد الألوان زي ما انتم شايفين إنه فيها موف، بينك، وردي، أبيض، فهذا الشيء ما راح يخلي الكتابة عندي بارزة لو خليتها بلون واحد. فعشان كذا أنا اخترت إنه أسويها بطبقتين، الطبقة الأولى وردية والطبقة الثانية بيضة. طبعا الطبقة الأولى اللي هي الوردية خليت الكتابة سميكة، حاولت إنه أنا أكتب أكرر الكتابة مرتين وأحاول إني أعرض. الطبقة الثانية البيضة يعني حاولت إنها ما تكون سميكة. الطريقة الصحيحة لحفظ الكيك، نحن كيف ممكن نحافظ على الكيك؟ تجيبوا الكيك وتحطوه في بوكس أو علبة أو أي شيء عندكم أنتم مخصصينه للكيك، بعدها تدخلوا فيه الكيك وتحطوه في الثلاجة، يعني يكون الكيك في علبة محكمة الإغلاق. هذا الشيء راح يساعدكم إنه الكيك أول حاجة ما ياخذ روائح الثلاجة، ثاني حاجة يبقى طري من الداخل وما يجف، وبكذا يكون جاهز للتقديم في أي وقت. طبعا ممكن أنتم تزينوا الكيك وتجهزوه وتحطوه في الثلاجة لمدة 7 أيام وفي الفريزر لمدة 3 أشهر، بس أهم حاجة تكون مغلفة بطريقة صحيحة. هذا هو الكوريان كيك. أتمنى المقطع يكون مليان فوائد، مليان معلومات. أتمنى كمان تشاركوه مع كل الناس المهتمة بتحضير الكيك. في الوصف راح أحط لكم كل الروابط اللي أنتم تحتاجوها، سواء كان طريقة تحضير الكيك، الكريمة، التغليف، تقطيع الكيك، وكل الأشياء اللي أنتم تحتاجوها راح تلاقوها في الوصف. كمان لا تنسوا تشاركوني تطبيقاتكم سواء على دايركت الانستغرام أو بالمنشن. كمان لا تنسوا تتابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي. أتمنى يكون المقطع مفيد. لا تنسوا الشير، اللايك، السبسكرايب. See you soon.